السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة الدار داركم مع أم أمين. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم الفيديو في أحسن حال. اليوم كما راكم تشوفوا في العنوان وكما راكم تشوفوا قدامكم درت معكم سفنج بطريقة سهلة وبسرعة. أنا بغيت نقول لكم بلي نضت حتى للربعة درته باش نتقهووا وجد في الوقت ويجي رائع. عاد اللي كان يكون عندكم الوقت تخلوه مدة أطول. دوك نفهمكم كي نبدا الخدمة. يلا نخليكم ونبداو على بركة الله. donc كيما راكم تشوفوا جاني ما شاء الله جاي قرمش، تقرميشه غاية من برا والداخل يجي طري comme si شريتوه من برا. En plus حاجة تاع الدار تجي نقية على تاع برا، راكم فاهمين. المهم راح نبدو مباشرة. اول حاجة راح ندير مغرف صغيرة نتاع خميره الخبز، غير مغرف صغيرة. انا هاد ال quantité خرجت لي.